مساء الخير إلى جميع المشاهدين في لبنان والعالم. كان قدر الرئيس رفيق الحريري أن يحيا ويموت بكثافة وقوة. قدره أن يحب بكثافة وقوة ويعيش مع من يحب كما لو أنه آخر يوم في حياته، أي في شغف وسعادة وتعلق ودهشة دائمة. إذا كان العالم بأسره يحتفل بعيد الحب في 14 شباط من كل عام، أصبح لهذا العيد طعماً مختلفاً في لبنان، طعماً توحد فيه دم الفداء بالحب المطلق. هذا الحب الذي لم يعرف رفيق الحريري غيره، هو القائل يوماً أمام زائريه الذين أبدوا إعجابهم وتقديرهم بكل ما يقدمه للبنان: أفديه بدمي لو استطعت. وكان له ما أراد، فدخل التاريخ من بابه الأوسع، من باب المحبة التي تضم بجناحيها كل شيء وتحلق بكل شيء إلى ما لا نهاية. نحن الليلة نطل من دارة الرئيس رفيق الحريري في قريتم، هذا القصر الكبير بخيراته وعطاءاته، المعجون بخميرة المحبة والطيبة، هذا القصر الفارغ من سكانه لكن الممتلئ بحضورهم، يستجديهم العودة ليفتح بابه ويجمع في كنفه المتفرقين جميعا. ها هو الشهيد الكبير قد تجاوز القصر والضريح والأمكنة التي أحب والأرض التي رواها بدمه. ها هو يسهر من عليائه على الجميع، يحضنهم بنظرته المتفهمة ويحثهم على إضاءة المشاعل دون كلل، لأنه مثلما كان على الأرض وفيا محبا طيبا، سيكون في جنات الخلد الوفاء والمحبة. مع بهاء، سعد، أيمن، فهد، عدي، جمانة وهند نطل عليكم هذه الليلة من ثمارهم تعرفونهم. نعم هذه الثمار وهذه الشجرة الغزيرة العطاء. إليك أيها الشهيد تحية إجلال وحب ووفاء. رفيق الحريري رجل حول التراب ذهبا، ولد غني القدرات فقير المال، متواضع الخلق، راقي الصفات، عالي الأحلام، رؤيوي الطموحات. بنى أسطورته بعزمه الشخصي وطاقته على تحدي الصعوبات بإيجابية وتفاؤل قل نظيرهما، وإيمان بالله عز وجل. طفولته السعيدة شكلت له الخزان الأساسي الذي غرف من مائه الكثير من الحب والعطاء والوفاء. هذا الماضي الذي لم يتنكر له يوما، بل حضنه كالزاد الذي يحيي الروح وحفز إحساسه بثقل الآخرين وعوزهم. إن البسمة التي لم تفارق وجهه حتى آخر لحظة قبل استشهاده كانت مفتاح نجاحه، جالبة له الحظ ولكل من عايشه. أصدقاؤه كثر، ومنهم الذين فهموا مسيرته وواكبوه في كافة المراحل التصاعدية في حياته، أما الذين لم يفهموه إلا بعد استشهاده فإنهم أكثر بكثير. لم يصدقوا أن هذا الرجل الذي لم ينبهر بنجاحاته وحافظ على جوهره وظل يشكر ربه على نعمه، بعد أن انطلق فقيرا وفقه الله لأنه كان بانيا للسلام والإنسان وليس فقط للحجر وأمبراطوريات الأعمال والمال. جمع رفيق الحريري بين تقليدية القيم العائلية منها خصوصا وبين الرؤية المستقبلية لتطور الفرد وبالتالي لتقدم الشعب والوطن. لم يشعر رفيق الحريري ولا مرة أنه تجاوز بلده إلى بلاد الله الواسعة، وكان دائما يقول بأن ما من أحد أكبر من وطنه.
هو الذي شجع الاستثمارات في لبنان، وقد ذكر في أحد المؤتمرات الاقتصادية: المال اللي مش ببلدك لا إلك ولا لولدك. لم يشأ أن ينعم بثروته خارج لبنان مع عائلته ويجنب نفسه الأذى المتربص به، لا لشيء إلا لأنه آمن بأنه هو ليس أكبر من وطنه. بيروت المدينة التي كانت نقطة ضعفه حلم ببنائها حجرا حجرا، وتمشى في شوارعها مفتخرا بها عروس لبنان، عانقها وعانقته حتى الاحتضان الأخير. من الصعب إيجاز أو اختصار مسيرة الرئيس الحريري في تحقيق قصير من 14 شباط 2005 إلى 14 شباط 2006. سنة مضت على اختيار الرئيس. كيف عاش الأبناء حياة يوما بيوم، لحظة بلحظة؟ هذه الحياة اللي انقلبت رأسا على عقب بعد الزلزال الكبير. أولا كان كتير صعب، لأنه كان حزن شديد على فقدان الشهيد، وكان يعني بالنسبة لنا كان هو جبل الوالد الله يرحمه يعني. فلم العائلة ولم الشمل كان موضوع جدا أساسي بالنسبة لإلي يعني. فكان وضع جدا جدا صعب يعني. بس الحمد لله الوالد يعني أهم شيء ترك لنا إياه إنه نحن متماسكين بين بعضنا يعني. بس مع كل هالتماسك اللي كان موجود كان كتير صعب، خصوصا يعني فقدانه كان موضوع مستحيل نحن نتصوره. فكان حزن شديد أوله. تعرف يعني على مرور الوقت يعني على السنة اللي مرقت يعني في استحقاقات كان علينا نحن نمشي فيها يعني. ويعني والحمد لله شوي شوي لمّنا نفسنا والعائلة والعمل كله على بعضه يعني. وأهم شيء منحس كلنا إنه هو بعده موجود معنا. يعني أنا لليوم ما بحس إنه دايما بحس إنه بيي موجود معي. هذا موضوع يعني ما بحس إنه تركنا رفيق الحريري. يعني السنة كانت صعبة، خاصة إنه الوالد الله يرحمه اللي كان دائما هو بالنسبة لي المثل الأعلى ما عاد موجود بيناتنا. اللي صار بالنسبة لي كابن رفيق الحريري صار فاجعة، إلى غضب، إلى عدة يعني مشاعر الواحد ما في يعبر عنها. بس بكل هالمرحلة لا شك أنه بحس أنه رفيق الحريري معنا بكل خطوة عم بخطيها، بكل قرار عم بياخده بحس أنه دائما هو معنا. يعني هذا اليوم بيعيش بذاكرتي كأنه مبارح. فقت يومتها على الفجر وقمت صليت الفجر وطلعت على الأخبار كالعادة، فايق بكير عم بحضر حالي روح على الشغل، وقريت بالأخبار إنه كان في انفجار ببيروت.
ما خطر ببالي، يعني صار كانوا عم بيصيروا انفجارات من وقت لوقت، ما خطر ببالي ممكن إنه كان انفجار اغتيال للوالد الله يرحمه. بتذكر رجعت نمت، ما كانوا قايلين شي عن البابا. ما عرفت أنام، قعدت أفكر إنه ممكن خليني أتأكد بس إنه يعني بالصدفة لا سمح الله بنات أختي يعني هيك صرت أفكر. جربت اتصل بلبنان، ما قدرت أحصل على حدا. اتصلت هون على باريس وسألتهم جمانة منيحة، كيف ولادها، يعني ما خطر ببالي البابا أبدا. قلت هلأ إذا بدي أحكيه وأسأله بابا اطمن عليه حيقول لي أيمن بلا، يعني ما تخاف و everything is okay كالعادة. يعني كان يصير أي شيء نتصل فيه يقول لا ماشي الحال، ما تخافوا كذا، ومتأكد إنه كان إجا 100 تليفون، ما كان بدي إزعجه. سكرت الخط، قالوا لي جبانة منيحة والبنات مناح، وما قالوا لي إنه ممكن إنه اغتيل الوالد الله يرحمه. بعدين سألتني مرتي إنه شو في، حطينا التلفزيون وقالوا اسم البابا، وأنا ما صدقت، يعني كل جسمي ما بعرف شو كيف أعبر إنه شو حسيت. صرت أطلع على الأخبار، قلت ممكن جربوا، يمكن إذا هلأ أصلا إذا عم نجرب نتصل فيه وجربوا يقتلوه وما قتلوه، ما معقول نقدر نتصل فيه، ما حنعرف وين هو، ما حيعلن وين هو، بيكونوا طلعوه يمكن صار على الطيارة ومسافر. بس بعدين شفت الفوتج وشفت حجم الانفجار، وأنا معروف إنه كتير لوجيكال، بقعد فكر بهالطريقة، إنه إذا جربوا يقتلوا رفيق الحريري بيكونوا حطوا براسهم إنه ما بدهم إلا ينجحوا بهالشانة. يعني بلشت حط بعقلي إنه كتير ممكن إنه ما نجا وقتلوا. بس اتصلت وضليتني اتصل لحتى سمعت من واحد قال لي إنه استشهد أبوك الله يرحمه. أول شيء عملته لما صار هيك، مرتي ما بعرف إذا بتعرف كانت حامل وقتها، وقبلها ب3 أيام قدرت أقول له للبابا إنه جاينا ولد. يوم الخميس قلت له، وكنت عارف إنه هذا الولد حيجينا وحيكون كتير مهم للعيلة، كتير مهم لإلي طبعا، كتير مهم لمرتي. مرتي كتير حساسة كتير. حيكون مهم للماما لكل العيلة إنه يجي ابني بالسلامة. فرحت لها وقلت لها إنه عندك مسؤولية هلا، ويعني جربت خفف عليها بطريقة أو أخرى، ما بعرف كيف عملت، بس إنه هديها. وبلشنا نحضر للسفرة. اتصلت بإخواني، اتصل علي سعد، واتصلت بعدي وبهاء. عرفت إنه ما حقدر حصل على الوالدة، وطلعنا. وأنا بالطيارة
سألتني إنه شو كنت عم فكر. رحلة طويلة. رحلة من أطول الرحلات. قعدت أفكر بآخر وقت كان عندي مع البابا الله يرحمه. آخر مرة شفته كنت بباريس، وتعشينا مع بعض. يمكن آخر مرة بيطلع على مطعم، آخر مرة طلع على المطعم معي على كل حال. كانت أحلى سهرة مع البابا قضيتها بحياتي. ما بقول هذا الشيء بعد ما استشهد، قلتها ليلتها طلع علي بطريقة ما طلع علي بحياته، وما كنت عارف ليش. حسيت انه طلع علي كأني ابنه الصغير، مش انه متجوز وشايني ولد او اي شيء من هالنوع. حسيت حالي بالرياض عمري 5 سنين 6 سنين 7 سنين هيك، قلت لكذا واحد بالذات قريب علي كتير. قلت له هلأ ممكن أي شيء يصير. إنه حسيت حالي علاقتي مع البابا وصلت القمة، وهاي شغلة طول حياتي جربت أوصلها، وما بعرف ليه. سبحان الله ليلتها صارت. حسيت إنه ما في أسئلة بدي أسأله، ما كان عندي أي شيء بدي أقول له إياها لحتى يعرف شخصيتي. حسيته عارف شخصيتي 100%، ومبسوط مني. وهذا الشيء بحمد الله لليوم، ورح أحمد الله للآخرة إنه عندي هذا الشيء. أعطتني قوة بهاي السفرة، وعرفت إنه علي مسؤولية هلأ إني كمل بمسيرته، وأجرب. مش ما حدا بيعود عن رفيق الحريري، ما حدا بيعود عن هالشخص. مش إنه هو شخص عادي، بس شخص جسد، إنسان عمل سوى قعد. قوة ما بعرف ترجمها بالعربي. He's a force of nature. قوة الطبيعة، قوة من الطبيعة. قوة من الطبيعة ما بتلاقيها بسهولة. عندي مسؤولية أخلي الناس يحسوا إنه بعده موجود، ومش بس بالكلام، بالعمل. وهذا العمل مش ما بقعد بفكر بس كيف رح طور هالشغل يعني وين وصلنا ماديا. بقعد بفكر دايما كيف فينا نساعد الناس يحسوا إنه إيد رفيق الحريري بعدها مفتوحة لإلهم. عندي حب للشيء اللي هو كان يعيش كل يوم لإلها، هي مساعدة الناس. ليه كان قادر يقعد مع ملوك، مع رؤساء دول، وبنفس الوقت يقعد
مع الناس اللي كانوا بحاجة لقرشين بس يحطوا مع بعض ليقدروا ياكلوا. وكان يقدر يقعد مع الرؤساء ويحسوه على نفس المستوى تبعتهم، وبنفس الوقت يقعد مع الفقير ويحس الفقير انه هو عن جد حاسس وضعه. بحس انه قادر يعملها عشان كان صادق، كان عن جد قلبه مع الفقير، والفقير كان بقلبه لما هو مع الرؤساء. J'ai senti que ma vie a changé. J'ai d'autres responsabilités aujourd'hui que j'avais pas avant. Moi et toute ma famille, vis-à-vis de la société, du travail, aussi vis-à-vis de ma mère, qui maintenant a aussi subi un choc terrible. Et en tant que son fils, j'ai un devoir vis-à-vis d'elle. Et voilà. C'était un moment très très difficile à vivre. Et en tant que fils de cet homme qui était quand même un homme qu'on idéalise, de le perdre comme ça, c'était quelque chose. Il m'a fallu au moins un an pour en sortir et pour faire le deuil. تعرف هو الواحد صعب يعني يطلع بداخله ويفرج هالشعور إلا لنفسه. يعني أسهل شيء الواحد لنفسه، وساعات بيكون يعني كمان هاي صعبة، بس كان أسهل شيء عندي إنه يضلوا عايش في نفسي ويضلوا عايش بحياتي. يعني ما أحسه إني فقدته، أحس إنه دايما هو موجود. يعني كان هو زي ما تقول عصب العائلة، كان هو يعني مثلنا الأعلى، كنا نعيش من خلاله. كان هو يعني أي شيء نسويه نحس إنه في عنا هالظهر يعني اللي موجود دايما، حتى لو كان الديسيجن ميكينج تبعنا احنا قاعدين بالسعودية هو قاعد في لبنان، نكون عم نعمله، بس بنضلنا نفكر كيف هو كان عمل هالديسيجن. فالآن من خلال هالمرحلة اللي فاتت ما تخليت عن هذا الشعور، يعني ضليتني عايش. يعني فقط اللي فقدته بيني وبينه هو إني ما أشوفه، بس بفكري بعقلي بقلبي إنه هو موجود. فأنا بمشي بحياتي، بمشي بعملي، بمشي بأموري الشخصية، كل شيء بصير فكر هو كيف كان، وحتى لو هو هلأ موجود كيف بكون بدايركت مي وهيك. كانت أصعب أيام، كل يوم كان أصعب إلنا. إحنا ريكاردو صار معنا إنه حسينا عمودنا الفقري انكسر، بس القصة كنا عيلة مضطرين إنه نحس حالنا قوايا، نقوي حالنا، كل واحد خايف على التاني، وأكتر شي خايفين على الماما. فكنا نمثل على بعض القوة حتى نمرر يوم بعد يوم، وكانت صعبة كتير. وفجأة لقيناها مرت سنة، ما عارفين كيف هالسنة مرت وإحنا بعدنا ما حاسين وما مصدقين إنه هالشخص العزيز علينا توفى. Avec beaucoup de douleur. Une douleur qui ne cessera jamais. Ce n'est pas parce qu'un an est passé que ça fait plus mal. Ça fera toujours mal. Repenser au moment où on m'a annoncé la mort de mon père, c'est un moment que je ne pourrai jamais oublier, qui ne pourra jamais partir, cette douleur.
bien sûr que le temps aide à ce que la blessure soit un peu moins pénible, mais la douleur de sa mort, dans la manière dont il est mort surtout, ça part pas. Je sais que c'était son jour et son heure qui était arrivée, mais aucune excuse pour ce qu'ils ont fait. Et la douleur, au moment que c'est arrivé, une des premières choses que je m'étais dit, c'est Mechan Chou, la chou. La chou, yani, cette mort qui, non, pour une question d'intérêt, de politique, je ne sais pas, mais c'est dommage, c'est vraiment dommage. Vous savez, quand papa est décédé, j'étais dans une école avec des enfants à ce moment-là. Et ils étaient très inquiets pour moi. C'était des petits enfants de 7 ans. Je faisais un stage là-bas. Et bien après, ils étaient très inquiets pour moi. Ils pensaient toujours à moi et demandaient auprès de moi, parce que c'était leur maîtresse qui était triste et voulait que je ne le sois plus. Alors, une fois, je les ai rassemblés et je leur ai dit, vous savez, je suis très triste parce que mon père n'est plus là. Je n'aurai plus ce que j'avais avec lui, qui était une relation très spéciale. Mais j'avais de la chance déjà, jusqu'à mon âge, même si je suis jeune, de l'avoir eu. Et ça, je vais toujours le garder, même s'il n'est plus là. Je savais toujours que j'allais le perdre un jour, mais bon, j'aurais pu partir avant lui aussi. Mais ces souvenirs, ces mémoires, cette tendresse, cet amour qu'on portait l'un pour l'autre, ça, je le garderai toujours jusqu'à ma mort. تظاهرات، اعتصامات، مؤتمرات، صلوات، قداديس، كتب، مقالات، برامج تلفزيونية، إذاعية، الجميع أحيا ذكر الرئيس، الكل على طريقته. كيف يحتفل أبناء الرئيس بذكرى الوالد؟ بحقيقة بالأمور القرارات اللي لازم ياخدها كل يوم. دائما نفكر لو كان هو قاعد يعني معي وشو بينصحني أو كيف كان هو تصرف. مثل ما قلت لك، هو بالنسبة لي المثل الأعلى. فكل يوم بيمر علي عدة قرارات، وكل يوم بيمر علي عدة حوادث بتصير. فلذلك دائما معي بالعمل، ودائما معي يعني بآخر الليل بفكر، بقرأ الفاتحة وبدعي له وبدعي للبنان. ودائما يعني صلة التواصل هي آخر صورة عندي عنه، كيف كان عم يبتسم وعم يودعني ويقول لي إنه يلا بنشوفك قريبا، ما تطول. في عدة أوقات إجت العائلة بتجتمع مع بعض ومنحيي ذكراه بهالطريقة هاي، بس أنا أقوى شيء عندي لما أكون لوحدي، يعني بستعين طبعا الدين الإسلامي، القرآن وهالأمور هاي والصلاة وحتى التفكير، الواحد يقعد لوحده وهيك يعني تفكر فيه. بحاول حاوط حالي بكل الأمور اللي هي بتذكرني فيه، إن كان صوره وإن كان بعض الميموريز اللي كانت بيننا وهيك. أنا يعني بس ما بحب فكر إنه بذكراه بطريقة تكون عاملة حد إنه هو ما عاش موجود. بحب ذكراه كأنه شخص مسافر وحتشوفه عن قريب، وعن قريب مش عن بعيد يعني. C'était un homme vraiment passionné, en même temps très très intelligent. Et j'essaye de garder ces deux aspects en moi, dans ma vie quotidienne et dans mes projets aussi. La passion et l'intelligence, ce sont deux choses, lorsqu'elles sont
sont associés qui font qu'on peut avancer très rapidement. يلي عرفوا رئيس حريري بشبابه بيقولوا انه في اوجه تشابه كبيره بينك وبينه. وين بتلاقي حالك بتشبهه باماكن، وين بتلاقي حالك بتختلف عنه باماكن تانية؟ يعني بتمنى انه اكون اشبهه. يعني رفيق الحريري الوالد كان رجل كبير وما فيك يعني ما فيني قارن نفسي له، لأنه رفيق الحريري لا يقارن. كان عنده ميزات وأخلاق وحب وحنان لا مثيل له للناس ولا للعائلة ولا للبنان. بتمنى أنه يكون في تشابه بيني وبينه. لا، وجهات الاختلاف ما فيني أقول لك أنا شو وجهة الاختلاف ولا التشابه بيني وبين الوالد الله يرحمه، لأنه من الصعب إنه أنا أوصف هالتشابه. هذه العائلة يلي جمع الرئيس الشهيد في كنفه بيجتمع شمنا اليوم مع الزوجة والأبناء والأحفاد. هل تغيرت الطقوس بين الأمس واليوم؟ هل ما زالت هذه العائلة متناغمة مترابطة متلاحمة؟ أولاً بأيام رفيق الحريري كانت هاي العائلة عايشة بعدة مناطق. ما معناتها إذا كل واحد عايش بمنطقة معناتها متشتتة، بالعكس. نحن قعدنا إعادة تنظيم العائلة على أساس لاستيعاب الوضع الجديد اللي نحن فيه. بس العائلة الحمد لله أنا بعتبر إنه أهم شيء بالموضوع إنه نحن عائلة متماسكة، وهذا بالنسبة لي موضوع أساسي. عائلة رفيق الحريري عائلة متضامنة وبتحب بعضها، لأنه يعني ربينا مع بعض وعشنا مع بعض وتخانقنا مع بعض وتراضينا مع بعض وشدينا شعر بعض وتعيط علينا، وكنا ندافع على كل واحد. يعني كل ما يكون واحد عنده مشكل يدافع ويوقف ويخبي عن الآخر. فدائما العائلة كانت مع بعض. أكيد في منا كبر وتزوج وصار عنده أولاد، فلذلك يعني حسب كل واحد وين حط أولاده وين حط عائلته. هيدا هو البعد الوحيد اللي حاصل بالعائلة، ولكن العائلة متماسكة ومتضامنة، والقرار اللي بيطلع من أي واحد فينا كنا بنتضامن معه، والأخوة والمحبة دائما موجودة. كيف يتشاركون معه لحظاتهم الحميمة ويشعرون بوجوده؟ هل في الصلاة، الخشوع، التأمل أو المناجاة؟ كيف يتحدثون عنه؟ بأية كلمات يتوجهون إليه وهم مقتنعون بأنه يصغي إليهم؟ فكر بحبه لإلنا، باعتداله، بهدوءه، بمحبته، مش بس لإلنا، للغريب يلي ما يعرفه، هذا بعطائه. هذا اللي بذكره فيه أنا، يعني هذا اللي كنت عيشه أنا مع رفيق الحريري. J'étais assez proche de lui. Je me voyais souvent en lui. Et c'était assez drôle parce qu'on était un peu comme deux aimants vu qu'on était un petit peu pareil quelque part, on n'avait pas besoin de se dire grand-chose, mais on se connaissait et on savait ce qu'on avait l'un et l'autre dans la tête, sans forcément avoir besoin d'en parler. Même si on était loin l'un de l'autre, j'ai passé beaucoup de temps loin de lui physiquement. J'étais à Paris, j'ai fait mes études ici à l'école.
Ce n'était que les 3 dernières années au Liban que j'ai vraiment passé du temps avec lui, et encore. Mais on a toujours été proches, comme si on vivait dans la même maison, même quand j'étais à l'école ici. Et je lui disais, il essayait de me convaincre de venir à Beyrouth, et je lui disais, mais tu sais papa, même si on est loin l'un de l'autre, ce n'est pas forcément le rapprochement physique qui va nous faire un lien. Même quand tu es loin de moi, je te sens tout près. أنا بحسه إنه هو دايما معي. هل هو راضي عن خطواتك؟ بحط راسي على الفرش بنام دوري. فأنا بحس إنه هو راضيان باللي أنا عملته. إن شاء الله قراراتي اليومية هي تخليه هو يكون مفتخر مني. C'était une relation très spéciale. Ce qu'on rêve d'avoir comme relation entre père et fille, je pense que j'avais ça. C'est quelque chose de très spécial que je garderai toujours dans mon cœur. Il me guide, il me gronde, il me félicite. Je le sens toujours là, présent. S'il était là, je lui dirais que je l'aime. Et je le regarderai et il comprendrait tout ce qui est en moi. Et je pense que ça suffirait pour qu'il sache vraiment ce que je ressens. على طول بحس فيه وبحكيه دايما. بصلي له، بس بحس بكل نجاح، سواء كل شغل ماما بتعمله أو السعد قوته، بحس إنه هو داير باله عليهم وعم بيشوفهم وعم بيشتغلهم، وهذا اللي بيطمني إنه هو معنا. هل بتستنجد فيه أوقات؟ دائما، مش أوقات، كل يوم. يعني هو بالنسبة لإلي خاصة كان كل شيء. ما كان فيني أرفض له طلب بحياتي. الشيء الوحيد اللي كنت أقول له إنه بس لما يكون في شيء بده إياه وأنا عارف إنه أنا متمسك فيه جدا، فأقول له بس ما تطلبه مني، لأنه عارف حاله إذا طلبه، عارف حاله إنه حنفسه. فكنت دائما ضعيف اتجاهه، ضعيف اتجاه أي شيء بيطلبه مني، لأنه بآخر النهار حنفذه شو ما كان، حتى لو كان يعني بيأثر علي شعورا ولا أنا بدي هالشغلة تحصل بأي وسيلة، بس إذا طلب هو كان طلبه يتنفذ. آخر جلسة كان يوم الأحد، إحنا دايما بنتغدى مع بعض أنا وأختي وكنا قاعدين وكان مبسوط وبيحدثنا. كان دايما قعدة الغداء عنده يعني هيدي مقلها يعني دايما للعيلة، ودخل يرتاح، وبعدين طلع ناداني تحت، نزلت أطمن عليه وسألني كم يعني بنحكي عادي وبس، وطلعت. بعدين كان مشغول متاخد على العشاء، وهي آخر شي. كان أحلى شي كان يناديني دايما، يناديني توبريني عمو. يحطني على رجله ويعطيني أحلى عبطة، وهي كتير بستفيدها. عاشت معه أجمل أيام حياتها وجعل منا أسعد إنسانة. تحية إلى هذا الثنائي الاستثنائي.
بينهما كما في القصص السحرية الجميلة التي دغدغت أحلامنا. عاشاه كما في قصص الأفلام السينمائية التي رافقت ذاكرتنا. رفيق ونازك الحريري هو الرجل العصامي الفذ وهي المرأة الرقيقة الحالمة، اجتمعا في السراء والضراء، في الحياة والحلم، على الحب والعائلة والأولاد، على العطاء والخير والوفاء، على السلام والطمأنينة والنبل. رجل وامرأة طبعا التاريخ بأيديهما المتشابكة، بإرادتهما المشتركة على النجاح، باحترامهما المتبادل للقيم، بسعادتهما التي لم يشح بريقها مع مرور الزمن. هو القائل: أشتاق لزوجتي، أشتاق لنازك، مشاعري تجاهها لم تختلف يوما عما كانت عليه من قبل، فهي امرأة ذكية تعرف كيف تجعلني أراها كل مرة كما لو أنها المرة الأولى. كان يعتبرها وجه السعد، لم يضحك من قلبه إلا بوجودها، ولم تشع بقوة إلا بوجوده. ما هو سر هذا الحب، هذا السحر العجيب الذي ما إن يجمع بين اثنين حتى يصبحا مسكنا للجمال والسعادة؟ وكيف إذا كان هذا الرجل مسكونا بالشغف والعطاء وكان قلب حبيبته من ذهب؟ كأنها شخصية طالعة من شخصيات الأوبرا العالمية. تعيش نازك الحريري عاشقة الأوبرا في عالمها الخاص المفتون بالجمال، وكان بطلها يحميها من كل ما يمكن أن يخدش روحها الرقيقة. لحظات قوية سرقاها من زحمة العمر وقلق المسؤوليات، لحظات جمعا فيها شمل العائلة والأولاد والأحفاد. بعد كل هذه اللحظات الكبيرة والصغيرة، الصغيرة بتفاصيلها التي تنسج الحياة، اختفى البطل لتبقى الأميرة بانتظاره، تبحث عنه في الناس والأمكنة لتجده في ذاتها، وتقول في رسالة كتبتها له في ذكرى استشهاده الأولى: لم تكن رفيقي وزوجي وحبيبي رجلا عاديا، ولهذا أحببتك وأحبك الآن وإلى الأبد. أسميك دائما رفيقي إلى الأبد. ها أنا ذا أضع يدي بيدك، سأكتب حكايتك طول العمر. أميرك الذي غاب لا يزال يحميك ويقويك ويصغي إلى نبضات قلبك لحظة بلحظة، فهو معك على الدوام. أنت القائل عنه: إنه رجل من أجنحة تحلق، يحلم، يحب، يعطي، ينجز، يبدع، يقترح، يقفز إلى الأمام، يحاول، يداوي اليأس بالأمل، يرى لبنان أسطورة جميلة تستحق المغامرة. نازك ورفيق، حكاية الحب التي لن تنكسر لتحلق بعيدا على جناحي الأسطورة. قصة من الخيال. هل يشعر الأبناء بالمسؤولية تجاه من فقدت جناحها ومصدر فرحها؟ من سيعيد الابتسامة إلى نازك الحريري؟ صعبة هاي، من سيعيد. كانت عايشة، ماما عايشة لشخص اسمه رفيق الحريري. الحب اللي كان بينهم والعلاقة اللي بينهم أنا ما شايفتها أبدا. يعني صعبة أقول لك في حدا منا ممكن بنحاول، وجودنا حواليها ببسطها، بس دايما في فرد ناقص، فرد كبير مهم، لأنه كنا دايما بأي مناسبات بأي شيء هو كان دايما يجمعنا. وأكيد إخواني يعني الله يحفظهم مستمرين على هالشغلة، إنه يحافظوا هالتراديشن هاي اللي عاملها الله يرحمه، إنه نجتمع مع بعض كرمال الوالدة. طبعا أحفادها بيبسطوها، أولادها حواليها، بس إنها ترجع البسمة للوالدة مثل قبل صعبة كتير. وكل اهتمامها هلأ توصل للحقيقة وتكملها ونوصل
التحقيق، هيدا ممكن رح يريحها ندفع، وإن شاء الله تقدر ترجع على لبنان تكون حده، ممكن هذا يبسطها شوي. يعني في شيء ما عاد، يعني هالشخص اللي هو كل حياته منه موجود، فهاي طبعا احنا مؤمنين وهذا ما في شيء حيرجعه، بس بدون ما يكون واحد بس عم بيعيد هالكلمة، بس بقول الحقيقة. يعني اليوم هي الحقيقة، وهيدي بترجع البسمة، مو بسمة كأنه هو رجع لها، بس ما يروح دمه هيك. فهي بدها تلاقي الحقيقة، وإحنا كنا بنلاقي الحقيقة، بس هيدي على القليلة بعرف إنه حيكون نقطة سعيدة لها، وإن شاء الله عن قريب يعني تكون، لأنه هي محتاجة لهالفترة تمر حقيقة now before tomorrow. أظن مثلي مصدر قوتها اليوم زي ما كان قبل هو رفيق الحريري. ما حدا منا بيعوض، ممكن يعوض للماما شخص زيه، وقوتها عم قد ما هي بتقول إنه يعني يمكن ما بتقول شيء، بتقول إنه ما بتقول إنه هي قوية، بس حتى البابا الله يرحمه كان يقول إنه هي أقوى من ما بتفكر نازك الحريري. القوة تيجي من ثقتها الكامل إنه الوالد الله يرحمه هي لإله كانت جوهرة حياته. البابا كان كتير حريص على عيلته، وما كان حريص بالصدفة، كان يفكر دايما إنه شو الأحسن لكل واحد منا. الماما عملها طبعا، يعني في شغلتين واحد بيقدر يعامل مرته، يحبها ويحترمها. بيقدر واحد يحب مرته بس ما يحترمها، ممكن يحترمها بدون ما يحبها. البابا احترم نازك الحريري من كل قلبه وحبها من كل قلبه، وهذا الشيء برأيي أنا بيعطيها القوة كل يوم، والقوة إنه تكمل بمسيرته، تهتم بعيلته اللي هو كل يوم كان يعطي وقت لعيلته. ما بعرف كيف مع كل اللي كان يعمله يعطي الوقت والاهتمام بعيلته، وتساعد الناس اللي هو ساعدهم طول حياته واشتغل ليساعدهم. فالماما هي شخصيتها قوية ما شاء الله عليها، والحمد لله، عشان بصراحة كل يوم لما بحكيها ولما بشوفها، إذا ما كانت هيك ما بعرف شو فيني أعمل. كل يوم ما بعرف كيف، إذا هي ما كانت هيك ما بكون عرفت شو كيف أقدر أساعدها. Ma mère représente beaucoup pour moi et pour les autres membres de ma famille. Mon père l'aimait réellement et
On sait tous qu'elle a perdu quelqu'un de très très fort dans sa vie, mais elle nous lie tous d'une façon ou d'une autre, c'est sûr. Parce qu'on voit dans ses yeux toujours cet homme qui était, comme tu disais, une montagne, un rocher pour nous. Et on le voit, et il vit quelque part toujours à travers elle, à travers l'amour qu'elle a pour lui et à travers l'amour qu'il avait aussi pour elle. هلا لا بحس حالي انا صحيح امي القويه وفعلا هي اللي ماسكتنا كنا مع بعض يعني وضميتنا، بس بحس كمان مسؤوليه نحوها، انه بدي يكون رجال اكثر، بدي يكون واقف حدا اكثر، بدي يكون ظهرها، بدي يكون حتى لو انه هي قويه وقادره، انا بدي يكون هيك. ومع انه في كل اخواني كمان عم بيسووا نفس الشيء، فبصفي كلنا بدنا نكون المسؤولين عليها، ظهرها. Ils étaient tous les deux patients. Il y a eu beaucoup de choses, beaucoup de problèmes que papa a dû affronter. Et maman a été très patiente. Elle a toujours considéré ces circonstances. Elle a toujours été contre vraiment la politique pour la raison qu'on connaît aujourd'hui, le résultat. Et je pense que c'est surtout la patience que l'un a eu envers l'autre. Et surtout que maman avait envers papa, puisque c'est lui qui passait beaucoup de temps dans ses travails, de se donner aux autres, à nous mais aussi aux autres. هي على رأس العائلة، هي دورة أنه تجسد أفكار رفيق الحريري الخيرية والمحبة والحنان اللي كان عنده، اللي كان كمان ياخدها من الوالدة. هي الأم، فمثل أي أم. كان يقول الرئيس الحريري أنه ابني أيمن هو الذي يشبهني أكثر من جميع أبنائي. هل هذا التشابه بشكل تقل وطأة أو مسؤولية كبيرة عليك؟ ما بحسها تقل أبدا. بفتخر لما بسمع إنه كان يقول هيك، وبحسها هدية منه بعد الموت، عشان طول حياتي من لما كنت صغير كنت أقول إنه بفتخر لو طلعت 1% من رفيق الحريري، عشان هذا شخص أنا بعتبره عن جد شخص كامل. هو ما كان يعتبر حاله متكامل perfect بدون أخطاء، بس أنا كنت أعتبر إنه قلبه كان متكامل، وطريقة تعامله مع كلنا ومع الناس، شو كانت الفورميلا اللي بعقله لكل شيء كانت متكاملة. ما كان يجرب ياخد من حدا حقه، كان دايما يعطي أكتر من حق أشخاص أوقات، وكان بي لبلد. وأنا كل يوم بجرب أكون زي رفيق الحريري، مش بعد ما ماتوا، قبل. حتى قلت له إياها،
قلت له إنه يعني حتى كتبت له إياها، ما قدرت أعبر له إياها بكلمات بين ما ينشغل بأشياء أو أوقات أنا ما قدرت أقول له إياها وما لقيت الوقت المناسب. مرة كتبت له إياها إنه أنا عم بتعلم منك، كل يوم عم براقبك كيف بتاخد القرار اللي بتاخده، كل يوم القرارات اللي بتاخدها. قلت له إنه أنا بدي أكون مثلك، بدي أولادي إن شاء الله أولادي يطلعوا علي زي ما أنا بتطلع عليك، بدي العالم اللي حوالينا يشوفوني إنه أنا ابنك بدون ما أقول لهم حتى. بحياتي ما عشت مع التفكير إنه والله أنا رفيق الحريري فمعناته أنا ابن رفيق الحريري، معناته الناس لازم يعاملوني بطريقة وأنا أحسن من غيري، مني أحسن من غيري. أنا لازم أشتغل وورجي للناس شو أنا من عملي مش من كلامي. وهذا الشيء كان يعرفه دايما عني، إنه بحب أشتغل، بحب أوصل لشيء من وراء إيدي وشغلي وتفكيري وعقلي. وهذا الشيء أظن كان يعني يحس إنه زيه، ما فيني يكون مثله من البداية، بس فيني أجرب كون مثله كون مثله من الشيء اللي هو وصلنا عليه. بين الحب الأناني الطبيعي يلي بيعتري عاطفة الأبناء تجاه الوالد، وبين استشهاد البطل يلي بيسطر التاريخ بدمائه، كيف بيعيشوا هالانفصام أو هذا التوحد بين التاريخ الوطني والذكريات الشخصية والأمنيات يلي ما تحققت؟ ظاهرة رفيق الحريري أنا من القلائل شفت مثلها. في عالم بحياتهم بغيره، في عالم بمماتهم بغيره، بيعطوا يعني بيكونوا أساسيين بمماتهم لينوجد تغيير أساسي بسبب هالموت. الوالد الله يرحمه بحياته وبمماته أتى بتغيير جذري، طبعا بالمعنى اللبناني. بحياته الوالد الله يرحمه كان هو طبعا برعاية المملكة العربية السعودية، كان هو عراب الطائف وبناء لبنان وإعادة إعماره. وبمماته حسب ما بنعرف نحن جلب تغيرات جذرية بالوضع اللبناني. أنا ما بعرف بالتاريخ في عالم قدروا يجمعوا اثنين. يعني في كتير أبطال دخلوا بالتاريخ بدمائهم لأنه عملوا عمل تاريخي لبلدهم، وفي كتير دخلوا بالتاريخ لأنه ما كانوا أبطال، كانوا فعلا أشرار. فالأبطال بتدخل بدمائها وبأفعالها وبأعمالها، وفي أشرار بتدخل بالتاريخ بأعمالها وظلمها وحقدها. فالتاريخ ينصف العمل الخير على عمل السيء. هذا دايما سؤال بنحكيه وبنحب نخففه على الماما. دايما بنقولها الله يرحمه، ما ممكن كان يعني
هاي أهم موتة سبحان الله اختار له إياها. بس ريكاردو برضو منحس إنه داخليا إحنا أنانيين، وكان بدنا نعيش معه أكتر، يعني حتى لدرجة قلنا يا ريت طلع من هالحادث كان قبلنا وعشنا معه، لأنه الله يرحمه ما كان عمرك بتحس إنه شبعت منه، كان دايما بدك أكتر وأكتر. بس أكيد دخل التاريخ، وأكيد كان دايما بيقول إنه بيضحي حياته كرمال بلده، فأكيد هو مبسوط إنه اللي صار معه هيك، استشهد لسبب لبنان. الأيام القادمة طويلة، بكرة شو رح يخبروا أبناء الرئيس أحفاده عن جدهم؟ بخبرهم إنه راح على الجنة، بخبرهم إنه بحبهم كتير، بخبرهم إنه دايما بيسأل عنهم، بخبرهم شو كان يعمل. بس كمان في طابع إنه أنا بناتي صغار، يعني بهي عمرها 6 سنين و4 سنين، بس أنا بأكد لك إنه لما يكبروا أنا ما حقول لهم كيف مات رفيق الحريري أو استشهد رفيق الحريري، أنا حقول لهم كيف عايش رفيق الحريري. بيعرفوه، الوحيد اللي ما بيعرفه هو عبد العزيز، اللي يعني ولد من كم شهر. طبعا واخواته دائما لحديت هلا، يعني حسام ابن الكبير دائما يعني بيذكر جده، وحتى لولوى دائما تذكر جدها، وكثير من الأمرار يعني بيجوا لعندي وبيسألوني اشتقنا له، وين راح، بدنا نروح نشوفه، بدنا نروح نزوره. فمن الصعب الواحد يجاوب على هيك أسئلة. شو بدك تجاوب ولد عمره 6 سنين وبقول أنا بدي أروح محل ما جده؟ يعني صعب كتير. احنا اجت فترة عشنا بقريتم، كنت ناقلة عندهم، عايشة عندهم مع أولادي، فكان يومي قبل ما يروحوا على المدرسة يمروا على المكتب عنده يبوسوه ويروحوا على المدرسة، وبس يرجعوا نفس الشيء. فكانوا دايما يطلعوا على مكتبه يستفقدوه إذا هو هناك أو لا. هداك النهار سمعوا الانفجار، طبعا أنا كنت بالمستشفى، رحت أشوف ورجعت بلا وعي. جوزي نزار خبرهم إنه ناس ما بيحبوا جده إنه قتلوه. طبعا حرام، قضوا كتير، كانوا يحلموا أحلام فيه دايما، دايما يسألوا عنه إذا هو مبسوط فوق محل ما هو، وكان كتير مهم عندهم بأي هيئة كان، هل كان كامل، لأنه أصحابهم صاروا يحكوا بالمدرسة إنه محروم. أهم شيء كان عندهم إنه يكون هو مبسوط وإنه ما انأذى وما تعذب، ودايما بيسألوا عنه ودايما بيستفقدوا له. ما بحب خبرك إنه صاروا يكرهوا بس يسمعوا في قنبلة هلأ انفجرت بلبنان أو هذا، دايما عم بيصير عندهم رعب. بس لما بيكونوا مع أولاد عمهم ومع بعض بيكونوا مجتمعين، عطول بينحكى فيه، عطول بيجيبوا بسيرته، بيحكوا فيه، بيشوفوا صوره، بيطلعوا عليها. يتذكروه إنه هو رجل سخر حياته لوطنه ولبلده، ويتذكروه كإنسان هذا الموضوع يعني يلي عمله لأجل بلده ما كان لمقابل مردود معين. الوالد الله يرحمه كان موضوع جدا يتضايق منه لما تلميذ يعلمه يجي يشكره، ما كان يفرض، يعني ما كان يقبل إذا يعمل عمل خير يشارطه بموضوع. يعني العمل الخير إذا بتعمله
ما فيك تجي تقول والله أنا مثلا بدي أعلم تلميذ، بس هيدا التلميذ بده يعلم تلميذ بعده. هيدا خيار الطالب يلي انت علمته، هو حر، كان الوالد يعتبره حر، اذا هو بده يعلم هيدا شأنه. فكان الوالد هالوضع اللي هو سخره لبلده يعني ما كان مقابل شيء، هيدي قناعة بنفسه. فإذا أنا بتمنى شغلة لهالجيل الجديد إنه يدلوا المؤمنين بمسيرة رفيق الحريري يلي هي وحدة الوطن. أنت تكون من أي طائفة، موضوع أساسي كان عنده إنك أنت لبناني قبل ما تكون من أي طائفة، بمعنى تؤمن بوحدة الوطن. هيدي موضوع كان أساسي عنده لرفيق الحريري. عن جدهم حيشوفوا أعمال جدهم، وحيشوفوا اللي عملوا جدهم، وكيف بنى لبنان وكيف وصل لبنان من يعني مع اللبنانيين. شوف الوالد الله يرحمه، صحيح أنه اشتغل ليلا نهارا وقدم، بس دائما كان ممنون للشعب اللبناني. دائما كان يقول أنه الشعب اللبناني شعب عظيم وكبير، ما بيوقف، بدله شغال، بدله يتحدى مع كل المحاولات لإحباط ديمقراطيتنا وحريتنا اللي حصلت خلال 30 سنة. ما حدا قدر يحبط إرادة الشعب اللبناني وإرادة محبة الشعب اللبناني لوطنهم. وكان رفيق الحريري عارف هالشي، لأنه كان دايما يقول أنه إيد واحدة ما بتزقف. صحيح أنه هو اشتغل، وصحيح أنه هو عمل، بس كان كل اتكاله على الشعب اللبناني وعلى الإرادة اللبنانية. فبحب أنه يتذكروا ثقتهم، ثقة جدهم بالشعب اللبناني وبلبنان. بحب يتذكروا بصدق جدهم والتعامل مع المملكة العربية السعودية، مع كيف تعامل بكل صدق، وكيف قال، ونحن بنقول كمان أنه لحم كتافنا من المملكة العربية السعودية. هذا شيء في كتير ناس بتلاقيهم عملوا مصاري وتركوا ونكروا تاريخهم. نحن مش هيك. نحن لازم ولادي وولادي يعرفوا انه اللي قدموا لنا الخير واللي قدموا لجدهم الخير هن اللي قدروا يوصلوا رفيق الحريري محل ما هو كان. وكان رفيق الحريري ممنون ومشكور، ودائما يحمد ربه على النعم اللي أعطاه إياها ربنا سبحانه وتعالى. وكان دائما يقول إنه اللي بيفعل خير هو بآخر النهار هو اللي حيربح، لأنه الخير ما بيجي إلا خير. قبل ما ماتوا أخبرته أنه في عندك ولد رح يبصر النور. الولد إجا ورفيق الحريري عاش من جديد. شو رح تخبر رفيق الابن عن رفيق الأب؟ هذا شي بقعد بفكر فيه كتير، عشان مرة قلت له للبابا الله يرحمه، إنه قلت له أنت ما بتعرف قد ايه أنت رهيب، قد ايه لإلي فظيع، صريحة الكلمة يعني. بس ما بتعرف قد ايه الفاليو تبعك، قد ايه قيمتك. اوقات بحس هيك، يعني كنت انقهر من شيء بنكون عم نحكي فيه. كان يقول لي لا انا بعرف، بس مهم انك تعرف انه انا بعمل اخطاء، بغلط من وقت لوقت. after all I'm only human. أنا إنسان. كنت أقول له إيه بعرف إنك إنسان وبعرف إنك بتغلط، بس مش هون الموضوع. الموضوع إنك
مش إنه ما تغلط، بس شو بتعمل لما بتغلط. لما نيته الواحد منيحة ما يعني حتى لو غلط بيعرف كيف يصحح الغلط. بس ليه عم بقول لك هيك؟ الشيء اللي ما بدي لما بحكي مع ابني عن رفيق الحريري جده، ما بدي حسسه إنه كان البابا شيء ما فيك تعبطه، كان قد ما هو كبير. بدي حسسه إنه هذا كان إنسان على الأرض، بس عامل قرارات بحياته وصلته للنجاح، مش النجاح المالي، النجاح إنه يكون شخص محبوب والكل بده يكون زيه، والكل بده يحارب للشيء اللي هو آمن فيه. فإن شاء الله أقدر أعلم ابني كل شيء عاش رفيق الحريري ليطور بالعالم. الأساليب بتتغير والهدف واحد، نور الحقيقة، الحقيقة يلي بتحرر، والحق يلي بيهدي. حقيقة مين سرق منهم السند والصدر الحنون وأب اللبنانيين جميعا. J'en veux à ceux qui ont fait ça. À ceux qui se sont mis, se sont assis les uns avec les autres, plus que quand même... On n'a pas besoin d'être investigateur pour savoir qu'il y en a quand même plusieurs qui ont dû faire ça. C'était tellement grand. Et qui ont planifié cette mort. C'est pas un fou qui a couru, s'est jeté, lui a donné un coup de couteau ou quelque chose. C'est planifié. Et ça, c'est la partie qui me dégoûte le plus, qui me rend malade le plus. Qu'on puisse vraiment mettre des plans et organiser la mort de mon père. Et bien sûr, il n'avait pas en tête un père, mais finalement c'est ça, ce n'est pas qu'un homme de politique, ce n'est pas que, c'est pas que des paroles qu'il dit dans le gouvernement ou quelque chose, c'est un père aussi, c'est un homme. Je ne sais pas pourquoi les choses arrivent comme elles arrivent. Je ne peux pas les expliquer, je ne peux pas les mettre dans un schéma, je ne pourrais pas. Mais je sais qu'on a perdu cet homme et que c'est très très difficile et qu'on doit le surmonter, qu'on doit surmonter cette perte. Mais maintenant à dire que c'est une tragédie grecque, je ne voudrais pas. Ce serait trop comme si je voulais lamenter sur mon sort. Non, je ne dirais pas ça. Je dirais que c'est un moment difficile, comme j'ai dit, et il faut qu'on le passe. Et voilà, tragédie ou pas tragédie, tout est tragique et tout est tragédie et tout est bonheur en même temps. Donc on peut pas savoir, on peut pas dire les choses comme ça. Les médias libanais ont un jour pu vous suivre dans un restaurant libanais au centre-ville. Oui. Vous étiez étudiante, vous étiez capable de pouvoir lui permettre de faire une petite escapade, de tout mettre de côté et d'avoir ce petit tête-à-tête Tout à fait. avec vous. Est-ce que vous vous souvenez de ce déjeuner? Bien sûr, j'oublierai jamais. Je me souviens encore des regards, des petits sourires. C'était plus de regards, plus de sourires, plus de messages sans parole qu'on avait, plus que des mots même. Et en effet, c'était un homme qui travaillait beaucoup,
qui beaucoup de temps, il a passé beaucoup de temps pour son travail, même le soir. C'est pas qu'il rentrait, mais il passait beaucoup de temps à travailler. Mais on trouvait nos moments. On avait toujours nos moments. Et on trouvait toujours le temps, et il trouvait toujours le temps pour avoir ces moments ensemble. Même si c'était pas long, c'était très précieux. Et j'en aurai toujours les souvenirs. J'ai toujours des images de ce déjeuner. Et à l'époque, ça m'était un peu énervé que la presse vienne comme ça nous prendre ce moment quand même où je le voyais plus en tant que Premier ministre ou même dans la politique, mais en tant que mon père, papa. Mais maintenant, je suis très contente qu'il soit venu parce qu'au moins j'ai des images de ce déjeuner. أصدقائي المشاهدين، حبيت أنه كل واحد من أبناء الرئيس الحريري يتوجه لإلكم بكلمة نستمع لهم. يحافظوا على مسيرة رفيق الحريري مهما تكون المصاعب ومهما تكون المشاكل يلي نحن كلبنانيين عم نواجهها. إذا نحن تمسكنا بهذا الموضوع على آخر النهار حنوصل لهالمسيرة. إذا ما تمسكنا بهالإيمان يلي كان هو بقناعته وبقلبه رفيق الحريري، أنا فيني أقول لك وقتها بصير عندي خوف حقيقي على لبنان. فأهم شيء إيماننا بلحمة لبنان، بوحدة بلده، وهيدا الشيء أساسي لهالمسيرة توصل على بر الأمان. فهذا اللي أنا بتمنى أقوله للبنانيين. Je pense qu'il faut être passionné de tout ce qu'on fait, écouter son cœur comme il l'a fait, parce que c'est ça la force de mon père, c'est ce que je lui disais toujours. Les gens disaient oui, tu es fort parce que tu as de l'argent, ou tu as du pouvoir, ou tu es intelligent. Moi je lui ai dit, en fait sa force réelle c'était son cœur. Et c'est ça qu'il faut suivre. شو بحاول أقول؟ يعني بعرف إنه قديه مشتاقين هن للمرحوم، وأكيد هن حزنانين وشاعرين مثلنا، بس بتمنى إنه نقدر كلنا كلبنانية نوقف مع بعض ويقووا بيت الحريري إنه يكونوا مع بعض لنقدر يساعدوا بيت الحريري بكمالة مسيرة رفيق الحريري اللي كان دايما يحلم بده استقرار وأمان للبنان. وهذا اللي بنتمنى عليه حتى نقدر نرجع ونساعد هالناس مثل ما كان رفيق الحريري بده. أنا بحط نفسي مثلهم، يعني كله تيتم، يعني starting بأولاده and it goes for everybody. كلنا نتمسك بالمسيرة اللي هو مش كمان، يعني ما نعيد هالكلمات بس عشان ينقالوا كلمة مسيرة وكلمة حقيقة، بس هاي كلها عشان هالبلد لبنان ينهض ويرجع كيف احنا كان أملنا فيه وكيف حسينا فيه وقت هو لما كان معانا يعني. ف يعني وهالعيلة بعدها موجودة، يعني احنا بعدنا موجودين وعن طريقنا من نحسسهم انه مسيرته وهو كأنه موجود حوالينا. فصحيح يمكن تيتمنا من جسده بس ما تيتمنا من روحه وأعماله الخيرية والأخرى منها يعني إن شاء الله. بيروت اشتقت لك؟ وأنا اشتقت لها إلى أهل بيروت، إلى اللبنانيين، إلى كل المناصرين بلبنان وخارج لبنان.
لأهل بيروت ما في يوم ما بفكر فيكم، ما في يوم ما بنام إلا بعمل مثل ما كان يعمل الله يرحمه. بس أبو طارق مش هون معنا كمان، فبتصل بالشباب وبسأل عن طريق جديدة وعن مصيدبة وعن الأشرفية وعن عين مريسة وعن كل المناطق. بتصل بتطمن عن عكار وعن طرابلس وعن كل المناطق وإن شاء الله قريبا حكون معكم، لأنه ما فيني يكون إلا معكم. هلأ عم بشتغلكم، عم بعمل اللي بقدر أعمله خارج لبنان، ولكن سأعود إلى لبنان مهما كلف الثمن. أنا مني خايف على نفسي. أنا اللي بيهمني إنه مسيرة رفيق الحريري تكمل وتوصل للآخر. من دارة الرئيس رفيق الحريري طلينا ليلة، هذه الدار المسكونة بروح الشهيد وبالصور، صور صامتة مع أن تبدو ناطقة. فها هو الرئيس سيخرج مبتسما، المكان هادئ وعابق بريحة البخور. ريتم حزينة تنتظر عودة السيد نازك الحريري لتضيء الأنوار المطفأة وتفتح الأبواب المغلقة. كل شيء ما زال مكانه، غير أنه كل شيء لم يعد كما كان، تماما كبيروت قبل وبعد رفيق الحريري. روح العاصمة لن تعود إلى سابق عهدها إلا متى عاد أهل الدار. من بهاء، سعد، أيمن، فهد، عدي، جومنة وهند، كانت هذه التحية تحية حب ووفاء إلى روح الرئيس الشهيد رفيق الحريري بمناسبة الذكرى الأولى لاستشهاده من أجل أن يحيا لبنان. تصبحوا على الأمل، الابتسامة، العدالة والحياة. هيك صار برج مصور، صار القصة اللي بتتخبر